ولا تقرأوا العيدان مع الأوية لأننا نعتقد أن هذا الصوت سيدعو الشيطان إلى المنزل. هاي السلام عليكم مرحبا جميعا. أنا ليلى، أنا من فيتنام وأتحدث لغة عربية فصحى. قبل أيام قليلة سألني أحد أصدقائي وهو من العراق عن بعض ملاحظات يجب أن ينتبه لها قبل قدومه للعيش وللعمل في فيتنام. هذا السؤال مفاجئ وجعلني أفكر كثيرا كيف أعطيه إجابة كاملة ومفيدة. فلذلك اليوم في هذا الفيديو سأخبركم عن 10 أشياء يجب أن لا تفعله في فيتنام. أوكي، يلا نبدأ بالشيء الأول. الشيء الأول، لا تقللوا من شأن الطقس في فيتنام. لا أعرف هل لديكم مقارنة مثل في فيتنام أم لا، ولكن في فيتنام نقارن الطقس بالمرأة لأن كلهما يتغيران بدون تحذير. مثلا الطقس الآن هو 34 درجة وهو مشمس، ولكن قد تمطر بعد 30 دقيقة لا أحد يعرفه، فهذا التغير قد يسبب مشاكل لصحتك. فلذلك من الأحسن أن تراجعوا توقعات الطقس قبل مغادرة المنزل. فمن الأحسن أن تحضر معك مظلة لتجنب حصول الأمطار المفاجئة. ثانيا، لا تنظر باستخفاف إلى الأبطال الوطنيين وجيش الشعبي الفيتنامي وحزب الشيوعي الفيتنامي. كما تعلم خاضت فيتنام العديد من الحروب. قد تعرف حرب فيتنام ضد أمريكا، ولكن هذا ليس كل شيء. لدينا حروب ضد فرنسا، ضد الصين، ضد اليابان، ضد منغوليا. فلذلك الشيء الذي يجعلنا أن نحقق بسلامنا اليوم هو قيادة حزب الشيوعي الفيتنامي وجيش الشعبي الفيتنامي، وكذلك تضحيات الأبطال الوطنيين. لدينا الرئيس هو جي مين الذي سترى صورته وتمثاله في كل مكان، ولدينا أيضا جنرال فون وين زاب، الجنرال الأول وأعظم للجيش الشعبي الفيتنامي. فلذلك حينما تتحدث عنهم لابد أن تتحدث باحترام ولا تقلل قيمتهم. ثالثا، لا تستهين بديننا ومعتقداتنا. الشعب الفيتنامي بشكل عام منفتح على الأديان الأخرى. بالنسبة لنا الدين هو شيء خاص لكل شخص، فلذلك لا نسأل بعضنا عن بعض السؤال ما هو دينك؟ ليس لأن هذا السؤال حساس، بل لأننا لا نهتم بديانات الآخرين. فلذلك لسنا متعودين على طرح هذا السؤال. عندما تأتي إلى فيتنام ستجد الفيتناميين يعبدون البوذية أم دين تقليدي لعبادة أسلاف أم الأموات. نعبد أيضا صور وتماثيل، من تماثيل البشر إلى تماثيل الحيوانات. مع ذلك لا تسألنا أبدا السؤال لماذا تعبدون التمثال؟ لا تحاول إثبات أن ديننا خاطئ. لديك دين ولدي دين. تذهب إلى المسجد وأنا أذهب إلى المعبد. فلذلك عندما تكون في فيتنام لابد أن تحترم معتقدات الآخرين. فمن الأحسن أن لا تعلم الآخرين عن دينك إلا أن طلبوا منك ذلك. رابعا، لا ترتدي الأحذية عند دخول المنازل الفيتنامية. غالبا ما يحافظ الفيتناميون على نظافة منازلهم خاصة الأرضية، لأن لديهم عادة الجلوس على أرضية لتناول الوجبات أم للتحدث. فلذلك ارتداء الأحذية في داخل المنزل غير مقبول في فيتنام. عندما تزور أي منزل فيتنامي فلا بد أن تخلع حذاءك قبل دخول المنزل، أو على الأقل أن تسأل صاحب المنزل هل يمكنني أن أدخل مع حذاء؟ فأحيانا سيسمحك دخول المنزل مع حذاء من أجل حسن الضيافة أم حب للأجانب، ولكن لابد أن تسألهم قبل دخول المنزل. خامسا، لا تلعب مع عيدان عند تناول الطعام. أوكي، الآن دخلت المنزل ودعك صاحب المنزل أن تتناول وجبة عشاء مع أسرته، وستجد شيئا غريب. نحن الفيتناميون نستخدم أوعية صغيرة لتناول الطعام وعيدان للحصول على الطعام. يمكنك أن تتعلم كيف استخدام العيدان في تناول الطعام مع أسرة الفيتناميين، ولكن لا تقرأ العيدان معا ولا تقرأ العيدان مع الأوعية، لأننا نعتقد أن هذا الصوت سيدعو
الشيطان إلى المنزل. أوكي سأقوم بعمل فيديو خاصة عن قصة العيدان في تناول طعام، ولكن اليوم في هذا الفيديو تذكر أن لا تلعب مع عيدان في تناول طعام مع أسرة الفيتنامية. سادسا لا تتوقف فجأة عند عبور الشارع. حركة المرور في فيتنام مزدحمة جدا، هناك العديد من الدراجات النارية والسيارات في الشوارع، فلذلك يعتبر عبور الشوارع في فيتنام تحدي غير سهل بالنسبة للأجانب. فلذلك عندما تعبر الشوارع في فيتنام لابد أن تذهب في مجموعة، لابد أن تذهب ببطء وباستمرار، فلا تتوقف فجأة، فقد يؤدي هذا إرباك للآخرين، فيمكن يتسبب من وقوع الحادث في الشوارع. فلذلك من الأحسن أن تنتظر الآخرين لتكوين المجموعة عند عبور الشوارع، فتتذكر أن لا تتوقف فجأة. سابعا لا تظهر محفظتك وأموالك في أماكن عامة. الأمن في فيتنام جيد بشكل عام خاصة في هانوي ودانang، ولكن من الأفضل أن لا تظهر محفظتك وأموالك في أماكن عامة، لأن هذا قد يجعلك فريسة سهلة للصوص. ثامنا لا تلبس ملابس قصيرة عند زيارة المعابد. تعتبر المعابد في فيتنام ليس فقط أماكن لممارسة دينية، بل أيضا أماكن جذابة للسياح، فلذلك مثل أي مواقع دينية في العالم لا يجوز ارتداء ملابس قصيرة في داخلها. تاسعا لا تتحدث بصوت عالي. الفيتناميون هادئون جدا ونحب الهدوء، لا نحب أي واحد يتكلم معنا بصوت مرتفع، فأعرف أن يتميز العرب بالتحدث بصوت مرتفع، خاصة أنتم تستخدمون اليدين في التعبير، فهذا قد يجعل الفيتناميين الذين لا يفهمون لغتكم يعتقدون أنكم تغضبون منهم أم لا تحترمونهم. لذلك من الأحسن أن تتكلم بصوت معتدل في أماكن عامة، فلا توجه إصبعك إلى الآخرين. أعرف أن هذا عادتكم، ولكن أنتم في فيتنام. عاشرا لا تنسى مساومة عند شراء الأشياء في أماكن السياحة، مثل في أي مكان سياحي في العالم. في أماكن السياحة في فيتنام أسعار أشياء عادة تكون أكثر ارتفاعا من أماكن أخرى، خاصة لأنك أجنبي، فلذلك لا تنسى مساومة عندما تريد أن تشتري أي شيء في شوارع أم في أماكن عامة، حتى تجد السعر معقول يمكنك أن تدفع. حقيقة لا توجد صيغة معينة للمساومة في فيتنام، فقط تثق في قدرتك المفاوضية. أوكي، هذه هي 10 أشياء يجب أن لا تفعلها عندما تأتي إلى فيتنام، ولكن لا تقلق كثيرا. إذا ليست المشكلة كبيرة، فعادة يسامحك الفيتناميون، لأن الفيتناميون متسامحون جدا. يمكنك أن ترون كيف نسامح الأمريكيين والفرنسيين بعد كل هذه الحروب. إن وجدت هذا الفيديو مفيد فأرجوك إعجاب بها فمشاركتها للآخرين. شكرا على المشاهدة، فأراكم في فيديوهات أخرى عن المواضيع الأخرى. شكرا، إلى اللقاء، مع السلامة. Thanks for watching. Don't forget to like, share and subscribe to my channel. Love you.